مرحبا. أولا. أنا صار لي فترة غايبة عن الشاشة. كنت بشهر 2 2020 إجتني منحة جزئية إني أطلع أدرس في إسبانيا، وفعلا طلعت. وبعد شهر صارت الكورونا، وكان على أساس بالعطلة الصيفية إني أرجع على الأردن، وراحت علي التذكرة وضليت في إسبانيا. طبعا طول عمري كنت حابة إني أرجع على غرناطة اللي زرتها مرة وأنا بدرس ماجستير الأول في الإخراج السينمائي في مدريد. رحت زيارة عند أصدقاء، وكتير حبيت مدينة غرناطة، وكان نفسي إني أرجع لها في يوم من الأيام. فقلت بما إني وعلقانة خليني أروح. أنا مش كتير كنت يعني ملمة في التاريخ، بس كنت بعرف إنه هي كانت آخر المدن اللي سقطت على أيدي الصليبيين، وبطلت ضمن الدول المسلمة يعني. فبلشت أقرأ صراحة بالتاريخ، وأشوف يعني هيك كان عندي فضول أعرف شو اللي صار، بما إني هلأ حاليا كنت في هذا المكان، يعني إنه أنا مش في فرنسا ولا في ألمانيا، ولا إنه أنا في مكان في له خصوصية، إنه هو في يوم من الأيام كان فيه حضارة على مدة 800 سنة. كتير كان عندي فضول أشوف بعد ما قرأت بالتاريخ عن المسلمين، وأبحث عن المسلمين اللي موجودين في هذا المكان بعد كل هذا الوقت. يعني أنت بتمشي بغرناطة بتشوف آثار إسلامية لسه موجودة. طب بالنسبة للناس إنه كيف بيعيشوا؟ هل في أصلا يعني مجتمع إسلامي؟ هل هو عربي ولا هم إسبان؟ وفعلا طلعت على المسجد الكبير في منطقة البيثين، وبلشت شوي شوي أتعرف على المسلمين اللي موجودين في غرناطة في الأخص. بعد مرور وقت حسيت إني حابة أعمل سلسلة من الأفلام القصيرة عن تجربتي هناك مع مسلمين وغير مسلمين. طبعا ما رح أحكي إنه الأمور كانت بالبساطة اللي رح تشوفوها. بالآخر كل مجتمع في العالم له إيجابيات وسلبيات، وكان هدفي أنا بالحقيقة إني أصور 30 حلقة. كنت متحمسة كتير، بس طبعا نظرا لخصوصية المكان زي ما قلت كان من أحد هاي الصعوبات الرئيسية إنه لحديت اليوم في ناس يعني مثلا رفضوا يتصوروا عشان ما بدها الناس تعرف إنهم هم مسلمين. أحد الشخصيات حرفيا اعتذر لي بطريقة مهذبة، وحكى لي إنه مش حابب التصوير يأثر على شغل زوجته أو يخليها إنه تخسر شغلها. نزل عدد الحلقات لأقل من النص، بس بالنهاية هذا الإشي اللي حبيت أعمله طول ما أنا هناك. إن شاء الله بتنبسطوا، وهاي الفيديوهات توصل لأكبر عدد من الناس.